لماذا تخرخر القطط حقا؟ أحيانا قد تخرخر قطتك عندما تلاعبها، فتظن أنها علامة على سعادتها أو شعورها بالرضا معك، ولكن الحقيقة وراء خرخرة القطط أعمق من ذلك بكثير، حيث تستخدم القطط الخرخرة كوسيلة للتواصل مع البشر وللتعبير عن مختلف أنواع المشاعر. سلام من الله عليكم ومرحبا بكم متابعي قناة أنماط. يمكن القول